لا، تعرف اليوم ايش راح اطعمك؟ وليابا، والله انت خربت بيتي، ما تسولف الخاطر الله، تسولف. وليابا، اخويا ايهاب، ما سوينا نيتروجين واحد العلاوي نيتروجين. على راسي. ما تقول لي هذا النيتروجين شنو؟ والله اسمع بيه بس انا ما شايفه ولا ضايقه، يتذوقنا. بشوف، راح اطعمك نيتروجين وبعمرك في حياتك ما ماكل هاي النيتروجين. عمي، شو هذا؟ ما طبيعي هذا النيتروجين. اي، تسمع هذا، تعطينا يعني صبر. هو واجهه هيجي. تنطينا صبر. الواجهة. اخويا لا، هذا النيتروجين. أوي اللي عليك ربي. اكل. شنو هذا؟ دوك لك وحده حبيبي. ولا ايش بيك؟ والله. ولا ما يشعل، ما يشعل، هذا ما يشعل يا حبيبي، ما يشعل. هذا اللي يريد يزورك، وين مكانك بالضبط؟ بالموصل، حي المثنى، بالبارك مال المثنى، تيجي من جهة المنصة ما هو كشك ثاني كشك. الله يرزقك ان شاء الله. يرزق عمرك. واللي يجي من طرف هذا الفيديو، الله الله بيه. هي بيش الكاسه هاي؟ 1000. سويها ب1500. هو تدلع.